زي ما بيقولوا الضرب في الميت حرام، صح ولا ايه؟ بالظبط يا صاحبي، كذلك البنات هي دي طريقتهم في اللعب ومش هتتغير، فمتحولش لانك مهما قلت برضه بيعملوا اللي في دماغهم. ولو مش مصدق كمل الفيديو وهتعرف. عندكم هنا نزلنا المود وقلت لها احنا دو سكواد، يعني ما تتحركيش من جنبي، خليكي معايا على طول. قالت تمام. قلت بس كده هلعب وانا مطمن. قمت مسكت سلاحي كل ده يا صاحبي وانا خلاص مطمن بقى وفاكر انها معايا، وفجأة سمعت اللي ما كنتش عايز اسمعه يا صاحبي. قلت انا هموت الوقت، لكن مش مت لانها طلعت في مكان لا تحسد عليه. اكيد كانت واقفه بتامن ليا المكان، والبيست رنت عليها ما خدتش بالها ووقعوها. لا سيمو ايه بقى، خلي البيست تيجي تفزع لينا. زي ما شفت كده يا صاحبي مش بيسمعوا الكلام ده. تاني فايت عشان اثبت لك انهم بيعملوا عكس اللي بتقوله. نزل تحت، اوعي تنزلي ورا. عقلهم كده يا صاحبي خلاص مستحيل يتغير. هاو ايه بقى يا بنت الحلال، ما بقتش لاقي ليكي اعذار. اقول ليهم ايه؟ لو فوق كل ده زعلانه منك عشان ما رحتش تصحيها. عارفين زعلانه ليه؟ هقول لكم. كانت عايزه تنزل كمان مره عشان تدي للخصم كمان كيل. ازاي تدي كيل واحده؟ ما ينفعش. عايزها تسمع كلامك، راضيها يا صاحبي. هقول لك ازاي. يعني البوتات، يعني الناس اللي فاصلين دول، حصتها في الكيلات. سيب لها 3 أو 4 كيل في الجيم مثلا، بص هتلاقيها لازقه فيه، وهتلاقيها فرحانه موت، هتلاقيها بتديك لو، وهتلاقيها تعمل لك ريكول. لو ماتت منك في الجيم عادي هتلاقيها بتعزز لك، تتسحب من العربيه عادي. المهم تراضيها باي حسنه في الجيم يا صاحبي. شوفوا هنا حالفه تاخد حق من الولا اللي جابني. كفو يسعد دينك لعيبه. شو هذا؟ أداء أسطوري، أداء أسطوري، أداء بيخوف. عادي يا اخواتي، اكيد بتلعب بايد واحده، الايد التانيه فيها المانيكير. هتجيبوا الوقت. شوفوا